مهيثم بالعشق ما صير لقيس، علي حبك نفع ما بي خسارة، التجارة وياك اقبل بيها تعذيب، اصلبني بغرامك على المنارة وخلها تعشعش براس العصافير، اشرف عندي من تاج الامارة. السادة الحضور، السلام عليكم. أتقدم بأسمى آيات التهاني والتبريكات إلى صاحب العصر والزمان بذكرى ميلاد يحسوب الدين وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. ما قدس الذهب قدست التراب، إلي نظرة بعد بالتالي تنفع، عدة اسباب تكسر هاجس الخوف، والما سمع عنها اليوم يسمع، يرفضها يريد بكيفه يختار، لو ياخذها منه وبيها يقنع. ما قدس الذهب قدست التراب، الي نظرة بعد بالتالي تنفع، عند اسباب تكسر هاجس الخوف، والما سمع عنها اليوم يسمع، يرفضها يريد بكيفه يختار، لو ياخذها منه وبيها يقنع. صح الفرق شاسع بين الاثنين، صح هذا ندوسه وذاك يلمع، ولكن بالنهاية يبين الزين، اشقد غالي الذهب ونشوفه يركع، ما معروف اصله ويبقى مجهول، والتراب العلي بالاصل يرجع، علي من نور والباقي من تراب، علي ما خطأ مثل ادم من تراب، علي مو منا من احد، من تراب نزلت والخير عم على الوطية. يروح بغير حب حيدر هويتي، وابد ما ظنك الغيرة، هويتي شيعة وتقرب المحشر، هويتي ما اسمع، شيعة وتقرب المحشر، هويتي والوقع حالي حامل حمية. بيش ابدي واسولف عرت وشلون غزل فكرة شربك صار محتار، انشده عقله وغدت تاخذنا حسبات، وعلي تخلبصت يا صاحي الافكار، عرت منين اطب وادق يا باب، عقل شاعر انجن بحب الاطهار، واول ما لزمت القلم يا ناس رجب بيد القلم من كتب كرار. اكتب يا قلم اجمل عبارات عن المصطفى وآل الميامين، واعرض للبشر بعض الروايات مو تفصيل، اذكر بس عناوين، من حيدر علي اصل السلالات، مو من ادم المخلوق من طين، علي المخلوق من قبل السماوات، فلا يحتاج اثبات وبراهين، لو رايد سند واذكر دلالات على نجوم الظهر والسلاطين. الله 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 لو الله. رايد سند واذكر دلالات على نجوم الظهر والسلاطين، او علي ولا مو علي ما تكسر اللات، علي كسرها وتسواه نصين، علي فارس مضر تشهد له صولات، تشهد له بدرها واحد وحنين، علي صلى الظهر موعدها ما فات، ردت له الشمس مو مرة مرتين، علي رافض الذلة وقال هيهات، علي بسيف العدل ساوى الموازين، والحيدر علي هواية الكرامات تعجز بها اقلام الموالين، قد كل الحكي نرجمه بصلاوات، رجم ابليس واعوان الشياطين. والى ابناء علي، ابناء الحشد الشعبي، اللي يحكي على الحشد مو زلمة سميه، القاعد بالقرى يسمى خطار، العايف قاعة ومسلمها للغير اجلب تايهه معها. الحاضر بالمعارك يعرف وش صار. الرايد بالشهادة يلبس الموت، الرايد الدنيا حتما يركب العار. اللايف بالحرم انتم تسمون واقف على السواتر، هذا مغوار. اليمطر غيره لابد ينطي جفوف، الباع الغيرة يتلبد بالانظار. العراق ننسى جرحه من سلالة، كريم في خيره من سلالة اصيل ويرد اصله، من سلالة تعرفها العرب والاعجميه. وفي الختام، ربت امه وصرت ما يوم غضبت علي، جيل النبي ما وقع من حلقي لفظت علي. اقسم قسم بالذي رب الجلالين، علي حب الصمد ربه واصبح الي زاملي، وما يوم ظهري كسر يا صاح من زاملي. الحاضر وتستمع تعرفنا انا من كثر حبه لعلي سمتنا. والنعم والنعم.